سلام سلام بنات، ان شاء الله تكونوا لاباس. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. اول حاجة كنبغي نشكر البنات اللي التحقوا بنا القناة، كنقول لكم شكرا بزاف ومرحبا بكم. ان شاء الله نكون عند حسن الظن ديالكم، وكذلك البنات اللي ولاو كيتفاعلوا معنا هكا بالتعاليق و partage و les j'aime، كنقول لكم شكرا. وبنات الدار الدار داركم تتم نقول لكم مرحبا بكم. المهم هنا البنات كنت عرضت الاسبوع ديال احلى واغلى متتبعه عندي، متتبعه وفيه للقناة، تبارك الله ما شاء الله عليها. عرضتني الاسبوع ديال البنوته، وانايا قالت لي خدي راحتك ايمان صوري اللي بغيتي، وانا بغيت نصور معكم هذا البيفي غالبا من عند ايوب العطار، ايوب اللي في مفتاح خير، تبارك الله ما شاء الله راه عنده les buffets رائعين. عجبني هذا البيفي زوين متيول وفي نفس الوقت ما تيشدش لك l'espace، خصوصا هكا الناس اللي عندهم مناسبات وكيبغيو يديروا بيفي بحكم ضيق البلاصة ولا مثلا الصالون تيكون يلا يكفي لك الضياف ديالك، فتضطر انك ما كديريش بيفي. عجبني هذا عنده صغيور متيول ورائع، عرفتي مباشرة زوين. هنا البنات بالنسبة حتى الحلوة من عنده كيف ما قلت لكم هو عنده ماشي اشهار البنات، انا دائما حاجة هكا زوينة كتعجبني كنشاركها معكم. كيصب لك هكا plateau sablé ولا بلاطو لوز ولا كتقولي خلط ليا. امتى كنت عنده كنت شي يومين دابا عرفتي كيصب واحد البلاطو رائع. فكرني فواحد لقيت عنده واحد الحلوة، عرفتي ديك ديال الشمعة هكا داك الشيء الشميعه دايبه والقرنفل القرنفله الفوق، قلت ليه فكرتيني في ايام زمان. المهم هنايا ضروري المساعدة، شكون بحالي انا ضروري تعجبني في اي بلاصة مشيت لها كان كاين علاش نوض نوقف ولا نساعد ولا نخدم، كيعجبني كنبغيش نبقى جالسة. والله زوين هكا الانسان الا مشى عند شي حد ولقى باش يعاونو، حبذا لا يوقف هكا يعاون، راه ما كت زعما ما كتنقص من الانسان والو، بالعكس راه سيد القومي خادمهم. هادو هما الشكيلات اللي قدموا لنا، الله يعطيهم الصحة والله يحفظ لهم البنوته واختها ان شاء الله يشوفوهم في اعلى المراتب. وما نعاودش لكم على هاد الرفيسه، ما كرهتهاش دابا، عرفتي انا ما عنديش مع الرفيسه، ماشي من عشاق الرفيسه، ولكن الله يعطيها الصحة هاد السيدة اللي طيبتها، عرفتي جات بنينه، كانت بالدجاج بلدي، الله يعطيها الصحة. وهنايا les cadeaux اللي عطاونا les souvenirs باقي عندي دابا نيت. بالنسبة لهاد الفيديو راه صورته شحال هادي. وهنايا جينا مع العائلة الصغيرة الصويرية، قلت نشاركها معاكم، واخا صويرية معروفة هكا بالبرد داكشي، حنا اصلا ما مشيناش بكري، قبل 7 ولا 8 كنا فيها، تبارك الله عامرة، يعني موافقة كنمشي لها الاعوام الاخرى، ولكن ماشي بحال هاد العموريه، عامرة كيفها المريض، كيديروا فيها حتى مهرجانات. المهم زوينة بعدا نقية، بدا التغيير فيها، يعني بدات داكشي تيكون فيها زوين. المهم نخليكم مع الاجواء. انا ما عندش شاهدوا بابا اللي عامو، انا وجود جالسين هنا، جود كيلعب في الرملة. السلام اذا bye bye. صافي بقيت غير انا وجود كيلعب في الرملة. اولي حنا جود باقي كيخاف من الرملة، ما يتمشاش على دابا فين جلس فين غادي يبقى، واخا يضل النهار كامل هو في نفس البلاصة. دابا même بيبي نشانطيو لهنايا جهزوا بابا، عرفتي الريحة ديال البحر يا سلام، تبارك الله الصويرية عامرة، خصوصا هاد العام عامرة بزاف. بالنسبة لوليداتكم واش كتزعموهم باش كيدخلوا البحر ولا تدخلوهم بوحديتهم حتى تيزعموا على العومان؟ بالنسبة لجاد كان كيخاف من الماء. كنت كنقول بابا ما عمرك زعما دي بزز باش تعومو، زعما كان كيمشي مع ابي كيدخل بزز، تنبقى بشوية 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 بشوية، مرة كيمس رجليا مرة هذا. تبارك الله دابا راه وليت كنقول ليه عافاك غير خرج. اش كتفضلوا يعني تعوموا وليداتكم بزز ولا تخلوه بشوية تيبغي؟ دابا جود الرملة اصلا باقي ما كيبغيهاش والماء خلاص. جود نعومو، جود باش نعومو، اسمعني واش نعومو؟ يلا نمشيو نعومو. لا لا نعومو زوين الماء، تقول لك non non. ولكن كي البرد لا نعوموش. عرفتوا البنات ملي كان عندي بحال الاعمال اليدوية، ملي كان عندي الخاطر الاعمال اليدوية، ملي كنا كنجي صواري، عرفت شحال كندي من هادو، عرفت شحال كدرت فيهم تاع الابداعات، كلشي لحتو. عرفتي كيجي واحد الوقيته كيطلع لك الدم تلوحي كلشي. هادو البنات اش كتسميهم؟ واش المعارض ولا تيمومه؟ المهم التيمومه ديال الصلا هي هاد الحجرة والمعرض كيهرس بها السكر. سندي معايا شي وحده كبيرة، شتي فكرتوني. بس انا اصلا نتعلم نهرس القالب، باقي دابا تعلمت. يلا لوح لوحة جود، هز بشوية، كاينه البنية كيدوزو الناس، داكشي علاش ما كنصورش معاكم القالب. المهم ان شاء الله الا مشينا للمعرض ندير معكم شي جولة تماكين، ضروري ضروري نمشيو جيت المواعن. امتى كنت في الوالدية بحق ما صورتش معاكم، كاين داك الكحيلي المهم اللي عنده المواعن اللي معروف في الوالدية، كنت déjà شاركت معكم، كان في فندق انيس. عرفتي تبارك الله جايب الجديد بحق ما خديتش، ما خلانيش مول الدار، قال لي بارك عليك. كانوا عجبوني واحد الكيسان عنده ديال الماء 24 درهم معوجين، خلانيش نشريهم، بقى فيا الحال. المهم المرة الجاية نمشي نشريهم تخبيه. وهنايا ضروري ملي نمشي للمعرض هنايا في الصويرية نتشاركوا معاكم. صافي البنات دبرت على باش نهرس السكر، هيا فيها الشدة خبط شاد مزيانه. المهم البنات لقيت بحال المعرض ديهم معاكم باش تهرسوا السكر، هانتوما صافي الشدة زوينة.